يعني اتصال بما ذكر الأحبة أي. أن أبنائنا لا يستمرئون النعم، والنعم هذه ما حصلت إلا بحمد الله بطاعة الله عز وجل وتوحيده والوحدة. التوحيد والوحدة نعمة عظيمة، صح. فأصبحوا يستمرئون. لذلك بعض أبنائنا اللي الآن تجد أنه يعني يحسب أن هذه الشيء أنه بالساهل، ترى ما أتت إلا بحكمة رجال، بفضل الله عز وجل أولا بحكمة رجال مليك ولي عهده الأمين وحكومتهم الرشيدة. لذلك أذكر قصة طريفة تحبون طرائف، أنا كاتب في كتابي هذا عن الوسطية والاعتدال 292 صفحة 292، وحصلت على خطاب شكر من الملك الله يحفظه برقم 2537 على التوحيد والوسطية، وحث الملك سلمان الله يحفظه على حثنا للناس على الوسطية ولزوم منهج السلف وعلى الاعتدال وطاعة ولاة الأمر. هذا خطاب حقيقة وسام شرف من خادم الحرم الشريفين الملك سلمان حفظه الله لي. فأقول حقيقة أحدهم كان موجود هنا ويأمن بين المساجد وبين المعاهد، راح في لحظة من اللحظات إلى الخارج يقول لهم رحنا ولا ذاك الإمام اللي يطول علينا، هي طرفة ولها مغزى الإمام يطول علينا. قلنا ساجدين في دولة خارجية ولا ذاك اللي داخل علينا؟ قال والله يا واحد يرفع راسه، إنه فقع راسه مع سلاحه. يقول قعدنا ساجدين نص ساعة، قال الإمام ارفعوا خلوا يشوف هذا الخبل ده راح ولا موجود. قال عاد واحد حاقد على الإمام يطول عليه، قال من اللي يجوز يرفع أحد قبل الإمام؟ أرفع أنت، خلي الطلقة في رأسك. ما يجوز أحد يرفع قبل مطوع، خلي الطلقة في رأسك. افطره أن نقول مغزى. فيقول ابن جدلان في مثل ذا يا ناشد عن حالي الحمد لله، الحمد لله على التوحيد والوحدة وبلاد الحرمين والأمن وطاعة الله عز وجل. يا ناشد عن حالي الحمد لله، أنا خوي اللي عسى الله يدومه سعادة الرجل الكرامة بدنياه لو ما عليه إلا سمايل هدومه. نبايع الولا والطاعة في المنشط والمكره، نعطينا وما عطينا أجدادنا قبلنا على تمرة يمصها طول اليوم يبايعون الملك عبد العزيز الله يغفر له والحكومة الرشيدة، يقول على السمع والطاعة معكم معكم قدام ما عندنا ريوس فاصلين الريوس. فيقول يا ناشد عن حالي الحمد لله، أنا خوي اللي عسى الله يدومه سعادة الرجل الكرامة بدنياه لو ما عليه إلا سمايل هدومه، يفرح محبينه ولا يفرح عداه، والناس ما حد ميت قبل يومه. عبد العزيز اللي طروقهم خلاه رحمه الله المؤسس الباني، عبد العزيز اللي طروقهم خلاه حكومته تمشي لها بحكومه سلامتك وانت سالم. بيض الله وجهك، صح لسانك يا ابو زياد، والله يقويكم على هالكلمات الجميله والمميزه.